التاريخ المصري مليان حكايات، منها اللي انتقل من جيل لجيل ومنها اللي لسه لحد النهاردة بيخلينا نقول ياه هو ده كان بيحصل زمان. ومن أكتر الحكايات اللي فضلت تتقال في مصر خصوصا في عهد الفاطميين حكاية ست الملك. ست الملك دي كانت أميرة فاطمية أخت الحاكم بأمر الله الكبيرة وبنت الخليفة العزيز بالله الفاطمي. كانت ست قوية عندها شخصية ورأيها كان مسموع مش بس عند أبوها، لأ ده كمان عند أخوها الحاكم. المفاجأة بقى إن والدتها كانت مسيحية على مذهب الروم الأرثوذكس، وكانت ست الملك من الناس القليلين اللي ليهم كلمة كبيرة في القصر، لدرجة إن أبوها عين أخوها مطران على القدس. يعني العيلة كلها كانت ماسكة في الحكم والدين من ناحيتين. اتولدت في المغرب وجت مصر مع والدها لما جمع جدها المعز لدين الله، وفضلت عايشة في القصر الفاطمي في قلب القاهرة. كانت ست الملك معروفة بالرزانة وعندها حزم يخلي أي حد يفكر مليون مرة قبل ما يعارضها. والدها كان بيستشيرها في أمور الدولة كأنها وزير من ورا الستار، لكن لما والدها توفى وأخوها الحاكم بأمر الله مسك الحكم وهو لسه صغير بقت البلد في ايد الوزير برجوان. ست الملك حاولت تنصح اخوها وتوجهه بس هو كان دايما عنيد، ومع الوقت بدأ يضيق عليها الخناق ويبعدها لحد ما بقت شبه محبوسة في قصرها، لكنها كانت بتراقب كل حاجة وبتتصرف من بعيد. الغريب بقى إن الحاكم بدأ ينشر عنها شائعات يقول إنها مش محترمة، وده كله علشان يقلل من شأنها قدام الناس، بس الحقيقة إنها كانت أطهر وأنظف من كل الكلام اللي اتقال ده، وكل اللي عمله كان محاولة علشان يبعدها عن السلطة. وفي ليلة خرج الحاكم بأمر الله لوحده يلف حوالين جبل المقطم على حصانه ومرجعش. الناس اتلخبطت والدنيا اتقلبت، واتقال إن ست الملك هي اللي كانت ورا اختفائه وإنه اتقتل بأمر منها. روايات كتير اتقالت بس المؤكد إن جثته مش موجودة وإن الموضوع اتلم بسرعة. ست الملك وقتها مسكت زمام الأمور ورتبت كل حاجة في السر لحد ما في اليوم السابع من اختفاء الحاكم خرج من القصر ولد صغير لابس لبس الملك ابن الحاكم واسمه الظاهر لإعزاز دين الله. الناس كلها وافقت عليه وكان عمره وقتها لسه ما كملش 17 سنة، واللي ما حدش يعرفه إن كل خطوة خطاها كانت بإشارة من عمته ست الملك. فضلت هي تحكم من ورا الستار وتصحح الغلط اللي عمله أخوها. ست الملك عملت إصلاحات حديدية قوية جدا. أول ما مسكت عملت حاجات خلت الشعب يهتف باسمها، لغت كل قوانين الحاكم العجيبة ورجعت الحرية للستات يخرجوا ويعيشوا حياتهم، وفتحت بيوت العبادة لليهود والمسيحيين من تاني، وقضت على تمرد الدروز في مصر وخلتهم يهربوا للبنان. وكان ليها جيش خاص من المماليك الأتراك بينفذوا أوامرها بس. وعشان تأمن الدولة من بره بعتت هدايا غالية جدا للإمبراطور البيزنطي، منها ساعة مائية نادرة. وبعد سنين من حكمها ست الملك ماتت فجأة سنة 1023. في ناس قالوا ماتت بمرض وناس تانية قالوا لأ دي اتسممت من أنصار الحاكم اللي كانوا عايزين ينتقموا، واتدفنت في قصرها اللي كان قريب من الجامع الأزهر. لكن القصر ده اتدمر بعدين في العصر الأيوبي ومكانه ما بقاش معروف. ست الملك كانت حالة نادرة، ست في زمن صعب قدرت تحكم بعقلها وتصلح اللي أفسده أخوها، وتثبت إن الست لما تمسك زمام الأمور تعرف توازن ما بين الحزم والعدل. حكاية ست الملك مش بس حكاية امرأة قوية، دي حكاية سياسة ودهاء وقدرة غير عادية على إدارة الأمور من وراء الستار.